الحقيقة الوطن في قلوبنا يعني شيء كبير ولا يمكن نوفي حقه. نحمد الله ونشكره على وطن عظيم بقيادة حكيمة وشعب عظيم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا البلد آمن مستقر ويديم عليه الرخاء والعز. وطني الحبيب وما أحب سواه، كل عام ووطني في عزة ومنعة ورخاء وتطور قيادة وشعبا. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق للجميع. نحتفل هذا اليوم احتفاء بالوطن وحب الوطن للذكرى 93 للإدارة العامة للتعليم ومنطقة عسير، ممثلة في إدارة النشاط الطلابي باستضافة ثانوية الملك خالد بخميس مشير. أتمنى للجميع التوفيق والسداد، وأن تروا معنا فقرات تليق بهذه المناسبة العظيمة. اليوم الوطني أغلى شيء وأفضل شيء، والوطن ينبغي أن نكون كلنا للوطن وفداء لهذا الوطن. هذا اليوم يوم عظيم حقيقة، وشعور الإنسان الذي يعيش على أرض هذا الوطن يجب أن يمتلئ قلبه حبا تضحية وبذلا وعطاء لهذا الوطن العظيم الذي قدم لنا الكثير، ويجب على الإنسان أن يقدم له الشيء العظيم الذي يليق بهذا الوطن الكبير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وآله. في هذا اليوم الجميل، اليوم الذي يتجدد سنويا، ودائما نكرر عبارة أن حب الوطن عشق لا ينتهي وحمايته واجب لا ينطوي. يوم سعيد جدا ونتمتع فيه في هذه الأيام بموجة من التطور والازدهار في عهد خادم الحرمين الشريفين وولي عهده. أسأل الله أن يديم على هذه البلاد الستر وأن يديم عليها السعادة، وصلى الله وسلم على نبينا. بهذه المناسبة العزيزة نهني القيادة الرشيدة بهذا اليوم الوطني، ونتمنى دائما لبلدنا تطور في ظل قيادة خادم الحرمين وولي عهد الأمين وللشعب السعودي، ومن ازدهار إلى ازدهار إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. يوم وطني حافل تشهد مدرستنا العامرة. كلنا للوطن، كلنا فداء للوطن، كلنا اليوم فرحة لهذا الوطن الغالي، وأفتخر أني مواطن سعودي. أسعد الله صباحكم جميعا، وكل عام ووطننا بخير. كل عام ووطننا ينبض بالإبداع والثقة والتطور والتقدم. يوم عظيم بالنسبة لكل مواطني المملكة العربية السعودية. كلنا فخر في هذا اليوم، وكلنا اعتزاز في هذا اليوم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم قادة بلادنا ونعمة الأمن والأمان على هذا الشعب الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نهدي خالص التحايا والتبريكات لمقام سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، ولسمو ولي العهد الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز، والأسرة المالكة الكريمة، وللشعب السعودي، ولجنودنا المرابطين على الحدود بمناسبة اليوم الوطني 93 لبلادنا، سائلا الله أن يديم عليها أمنها واستقرارها ورغد عيشها. لا نقول إلا قيادة حكيمة ذات رؤية وشعب طموح. أولا في هذه الأيام الطيبة والفضيلة نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ خادم الحرمين الشريفين، ويحفظ سمو ولي عهد الأمين، ويحفظ بلادنا العزيزة، وإن شاء الله من تطور إلى تطور، والله يديم عز حكامنا سنين وسنين إلى الأبد. أولا نحمد الله سبحانه وتعالى الذي أنعم علينا بهذا الوطن الذي ننعم بظله، نعيش فوق ثراه. أبارك لثانوية الملك خالد اختيارها لتكون إقامة اليوم الوطني في أروقته. الوطن هو قلب وروح الإنسان، الإنسان بلا وطن كالأشجار بلا ورق. كل إنسان ينتمي إلى وطنه ويعتز به، ونحن نعتز بوطننا ونفتخر به. كل عام وبلادي بألف خير. الله يحييك. في هذا اليوم الفضيل نحتفل بمرور 93 عام على إنشاء وطننا الغالي المملكة العربية السعودية. في هذه الكلمة لا يسعني إلا أن أدعو بالرحمة إلى مؤسس المملكة العربية السعودية الملك عبد العزيز، وأن يحفظ الله قادتنا وبانين حضارتنا الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمير محمد بن سلمان، وأدام الله على وطني العز والبقاء. مرحبا، الله يحييك. الحمد لله.
والصلاة والسلام على رسول الله. 93 عام من تآلف القلوب، 93 عام من وحدة الصف، 93 عام من الأمن والأمان. أسأل الله أن الله يديمها علينا لأعوام مديدة وأزمنة عديدة. الحقيقة في مثل هذا اليوم يجب أن نشكر الله سبحانه وتعالى أن ألف قلوبنا ووحد صفنا وولى علينا خيارنا ونحسبهم الله حسيبهم، وأن نقف مع وطننا بما نستطيعه من حال ومن مال ومن فكر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. نفتخر ونفخر جميعا وندعو الله سبحانه وتعالى لوطننا بدوام الأمن. كلنا فخر في هذا اليوم المجيد بما قدمه موحد المملكة الملك عبد العزيز رحمه الله، وبما يسير عليه أبنائه الأبطال البررة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم على أمننا وعلى وطننا نعمة الأمن والأمان، وأن يحفظه من كل شر. أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. بمناسبة اليوم الوطني 93 أهنئ نفسي وأهنئكم، والله ما دم علينا نعمة الأمن والأمان تحت ظل قيادتنا الرشيدة. نقول في اليوم الوطني نحلم ونحقق إن شاء الله بإذن الله وطن لا نحميه لا نستحق العيش فيه وننفعه بأرواحنا. أهلا بك يا موطني في الحل والترحال. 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 طاب طاب لقاؤنا خطاب. أهلا بك يا موطني في الحل والترحال. أهلا بك يا موطني في الحل والترحال. طاب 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 لقاؤنا قد طاب.